خير. ختام لحلقات صباح الخير يا عرب قبل شهر رمضان المبارك. المنشد أحمد بوخاطر. أستاذ أحمد صباح الخير. صباح الخير. كل عام وأنت بخير إن شاء الله. وأنت بخير إن شاء الله. شكرا لكم والMBC على استضافتي اليوم. إن شاء الله تكون في ميزان حسناتنا. إن شاء الله هذه واجب علينا. راح نبدأ بالسؤال التقليدي عن الجديد. الناس تنتظر الجديد دائما من أحمد بوخاطر، فما جديدك الآن؟ أنا حاليا الحين أقوم بإعداد وتسجيل الألبومي الجديد اللي إن شاء الله يعني يمكن أن يصدر في بدايات السنة القادمة، وهو يتكلم عن السلام وهو باللغة الإنجليزية. حلو. كامل بالإنجليزي؟ أي نعم. ما راح يكون بلغتين مثلا أكثر لغة عشان يكون يشمل الكل؟ أنا ألبوماتي السابقة كنت أقدم فيها عربي وإنجليزي، وطبعا الألبوم الأخير قدمت فيه لغة إضافية اللي هو الفرنسي. أتكلم فرنسي بعد. فالحين الألبوم القادم لأنه هو يعني بيطرح لكل العالم، فهو اللغة الإنجليزية هي اللي تغلب الحين في العالم كله. فالفكرة كانت مع الطاقم اللي يشتغل معي الحين أن احنا نقدم ألبوم كامل يعني يكون باللغة الإنجليزية ويتكلم بعد عن السلام، عن الأجواء اللي الحين احنا نعيشها. بالضبط. السلام من ناحية سياسية كالأوضاع، وأنت أيضا ذكرت لنا قبل الهواء أيضا حتى عن المجاعة الآن اللي موجودة، يعني شيء جميل أنه أكثر من موضوع إنسان نقدر نقول راح يحتوي الألبوم. هو فكرة السلام أنا أصلا يعني من وأنا صغير أنا يعني كنت طفل مسالم، ولما انا بعد الى الان وانا احس عمري ان انا مسالم. يعني اذا شفت مشاكل يعني اذا شفت اي حد مثلا في مشكله دائما بحاول اني احل مشكلته. اذا مثلا في ناس يتخانقون اما اني ابتعد او مني اشوف مثلا اقدر احاول اساعدهم. اذا كبار في الحجم تبتعد؟ لا ما اقدر. اهرب برا يعني. ففكره السلام انا يعني في رايي ان واحد لازم يخلق هاي الصفة في نفسه أول. طبعا إذا أنا كنت مسالم وأنت كنت مسالمة وأنت كنت مسالم وكلنا كنا مسالمين، ما بنوصل لمرحلة إنه نحن نختلف. صحيح. ونصل إلى مشاكل. والآن الشعوب اللي هي يعني بينها حروب وبينها مشاكل، وصار يعني ضحيتها الأطفال اللي يموتون مع في هذه الحروب. بما أنك جبت طاري يعني في شعوب أيضا تعاني من مثلا حكام غير مسالمين، فالثورات العربية اللي حصلت ما ألهمتك بشيء خاص ولا فضلت أنك تبتعد؟ لا يعني الناس كلها الحين هي ما تبغي شيء، تبغي بس سلام، تبغي يكون في أمن، يكون هو مثلا استقرار. هو مثلا يقوم الصبح يسير على شغله وهو مستانس وعنده لقمة العيش، ويكون هو يعني في الاخير يكون ايجابي، يكون مبسوط. كلنا نحن نبغي هالشيء، ما حدا يبغى يعيش في مكان يعني الحمد لله نحن في دولة الامارات دولة فيها امان وفيها راحة وفيها يعني الحمد لله ما قصروا يعني حكامنا وشيوخنا، ونحن ندعو الله سبحانه وتعالى ان كل اخواننا المسلمين والعرب يعيشون في نفس الاجواء ان شاء الله. تنحسدون على بس الله ان شاء الله يبعد عنكم عين الحسد ان شاء الله يا رب. نعرف عادة الفن بشكل عام سواء الانشاد او الاغاني لهم يعني مطلق الحريه انهم يختارون الموضوع اللي يبغون يتطرقون له، ولكن لاحظوا ان الانشاد ربما يعني يوصل بشكل مباشر وتاثير ايضا تاثير اعلى، رغم ان هنا في كلام وهنا كلام وهنا لحن ونفس الشيء هنا لحن، بس شو اللي يخلي وقعكم اقوى؟ لان نحن نعيش يعني وقع، نعيش يعني الحدث نفسه، يعني يطلع الكلام من القلب يصل للقلب. يعني ممكن مثلا اي شخص ثاني كمتكلم كيكون مثلا يعني كفنان كرسام كاركيتكت شو ما يكون، اذا كان هو العمل نابع من قلبه وعنده نيته يعني ان يوصل هذا العمل يعني بالطريقه الايجابيه الى الشخص الثاني يصل العمل. فالحين مثلا انا لو قدمت مثلا عمل عن المعاقين، الفكره هي اني انا يعني اعطي في اويرنس، اعطي مثلا حق الناس ان في ترى معاقين، مو بمشكلتهم انهم معاقين او نحن نزعل عليهم، لا هم مشكلتهم ان نحن ننظر لهم كهم معاقين، بالعكس نحن ننظر لهم انهم مش معاقين، ولان في ناس عندهم اعاقه. اعاقه في نظرتنا اذا نظرنا لهم بهالطريقه. بالضبط، بس هو كمعاق يقول انا احسن منك، لاني انا اشكل اليوم احمد الله اني انا بخير، ان انا بعدني عايش وانا مبسوط. بس نحن لا، نحن دائما نتذمر ليش مو انا غني، ليش مو انا جميل، ليش مو انا وليش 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 وليش. فهذه هذه القضايا اذا ما حصلت على كاتب او شاعر من الدرجه الاولى يعرف يعني يكتب الكلام السلس الموزون، وفي نفس الوقت اللي يحمل رسالة، مش كلام تلزيق يعني كلام على لحن وطلع أغنية، لا، فالأناشيد تحتاج إلى كلمات في الصميم ومؤثرة جدا، مؤثرة. يعني رغم أن نشوف الآن مثلا دكتور عائض القرني يكتب قصيدة، الأمير خالد الفيصل الآن عنده أيضا صحيح. مثلا كتب قصيدة لنشيدة، إلا أن ما زالوا المنشدين يشتكون من التقصير من الكتاب والشعراء المعروفين. أنا بعد نفس الشيء، بعد دائما أتكلم في
لقاءاتي ان لو في شعراء يتقدمون مثلا بقصائد معاصره وقصائد، لان احنا شو سوينا قبل؟ صرنا على الكتب قمنا ندور القصائد اللي تكون وقعها يعني جميل على النفس والى اخره، فكل الناس قامت تستخدم نفس القصائد وتعيدها وتكررها. بس لا، في مثلا ممكن انا الحين مثلا اسوي؟ اجلس مع شاعر معين اقول له والله هذا السيناريو، مثلا ابن ترك اهله، تعطي القصه يعني. هي ترك ابوه وسافر عنه، وتم الاب وحده لا مع لا زوجه ولا مع احد يرعاه، بس الاب ما بغى يوقف في طريقه. اوكي. فصارت نشدت يا بني. الحال بقصيده. نعم. انا كنت حاب اني ما دام ان احنا الحين التقيت بالاخ خالد اول مره، التقيت بك قبل انا، فكنت حاب ان اقدم لكم انشوده بس مجرد يعني كترحيب يعني. يا ريت. تشرف. سلامي سلامي لقوم كرام بدوا في الظلام كبدر التمام، أتينا إليكم ضيوفا عليكم لقصد المعالي ونيل المرام ونيل المرام. قصدنا المعاني هنا والأماني غدت في الزمان سراج الأنام، فهاتوا مزيدا ولحنا فريدا وصوغوا نشيدا بعلب الكلام بعلب الكلام. ما شاء الله مريح جدا. ترحيب لكم انتم ان شاء الله. على فكره انت مش ضيف، انت راعي مكان يعني. الله يبارك فيك. دائما الله يبارك فيك ان شاء الله. استاذ احمد. اذا قبل لا نختم بس نتكلم، عندك حفله في لبنان صحيح في رمضان راح تكون؟ عندي ان شاء الله انا يوم 3/8 اللي هو بيكون اعتقد ثالث يوم رمضان ان شاء الله بسافر لبنان، عندي حفله في طرابلس تاريخ 5 ان شاء الله. ان شاء الله بنعلم الجمهور ان شاء الله عنها في الفيسبوك والموقع ان شاء الله. يوم 1 في طرابلس، اول مره انا انشد في لبنان. انشدنا ما شاء الله في كندا، في بريطانيا، في جنوب افريقيا، في الهند، في استراليا. هذه اضافه وتجربه جديده. هي يعني انشدنا في الشيء الغريب ان انشدت في الدول الغربيه اكثر من الدول العربيه. وكيف التفاعل هناك بالنسبه للجاليات العربيه؟ اتوقع انها متعطشه جدا. والله في بريطانيا كان الحضور 35,000 شخص ما شاء الله. وفي كندا 10,000 شخص. إذا في تعطش حقيقي. لا فعلا يعني انا مسير حتى يوم انا وقفت على خشبه المسرح في بريطانيا الناس كانت تصرخ، يعني 40,000 شخص يصرخ. انا حتى ما اسمع عمري يعني، وانا هيك ساعه واقف على الستيج يعني حالتي حاله يعني. هي يعني هاتوا لي شيء باي وانا اليوم اطيح. لا تستاهل كل خير. الله يبارك. واحنا نتمنى ان الجمهور اكيد يترقبون حفلاتك. كل الشكر لك على قبولك دعواتنا لهذا اليوم، وبنختم حلقتنا مشاهدينا لهذا الموسم ما قبل رمضان بتوجيه تحية لكم على متابعتكم الدائمة. أكيد. نقول كل عام وانتم بخير، رمضان كريم لكل مشاهدينا العرب والمسلمين، وحتى العرب غير المسلمين هم اخواننا. يمكن طبعاً. حتى في MBC تحديدا نعيش اجواء جميله ما بين اخواننا دائماً. المسلمين وغير المسلمين، هذا اللي تعودنا عليه، يتزاورون ويمارسون نفس العادات والتقاليد الرمضانيه. أكيد. فكل التحيه له. طبعا كل عام وانتم بخير، والله يعيد عليكم ان شاء الله يا رب باليمن والمسرات والبركات عليكم وعلى عوائلكم ان شاء الله. وراح نلتقي فيكم مع اول ايام عيد الفطر المبارك، راح نشتاق لكم اكيد، وراح نعطيكم اجازه شوي منا اكيد. شكرا لك المنشد احمد، يعطيك الف عافيه صراحه وكل التوفيق لك ان شاء الله. شكرا ما قصرت. ومسك ختامنا راح يكون مع صوتك. نعم، حبيت اول شيء هني الشيخ خليفه بن زايد النهيان رئيس دولة الإمارات، ونائبه اسمه الشيخ محمد بن راشد المكتوم، وجميع حكام الإمارات والشعب الإماراتي والمسلمين في كل العالم، أقول لهم رمضان كريم إن شاء الله. مار أنت إيش مجهز؟ بس في طلب عودة إلى أمي، مار إذا ممكن ولا لا، أو إلا أنت مجهز؟ أو شيء رمضان. أنا مجهز عن رمضان إن شاء الله. أوكي خلنا عن رمضان. شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، هو للإصلاح عود، هو للفحشاء صد، هو للغفران مهد، خلقه طهر يزيد. يا أخ الإسلام هيا لا تمت قلبا سويا،
واغتنم ما دمت حيا. رمضان المحسنين رمضان قد أهل بالصيام وأطل مسعدا أهلا وخلا. ليته في كل حين ليته في كل حين. شكرا لكم. ما بقلبي